الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع مناقب أبي بكر الصديق رضي الله عنه. إخوة الإيمان، نتحدث اليوم عن رجل كان اسمه عبد الله، فقد كان عبدا لله حقا، عبده حق عبادته، وجاهد في الله حق جهاده، نافح عن دينه ونصر رسوله وآمن به وصدق. وقال صلى الله عليه وسلم عنه: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، ولكنه أخي وصاحبي. رواه البخاري في صحيحه. ولما جاء الإسلام سبق إليه وأسلم على يديه كثير من السابقين الأولين، فقد أسلم على يديه عثمان بن عفان، وطلحة بن عبيد الله، وزبير بن العوام، وسعد بن أبي وقاص، وعبد الرحمن بن عوف، وهؤلاء 5 من العشرة المبشرين بالجنة. وقد ذكر القرآن الكريم عن إنفاقه أكثر من مرة، فقد مر رسول الله صلى الله عليه وسلم ببلال وهو يعذب في الله ويقول: أحد أحد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحد ينجيك، أي الله ينجيك. ثم جاء إلى أبي بكر الصديق وقال: يا أبا بكر، إن بلالا يعذب في الله. فعرف أبو بكر الذي يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فانصرف إلى بيته وأخذ رطلا من ذهب وذهب إلى أمية بن خلف، فقال: أتبيعني بلالا؟ قال: نعم. فاشتراه فأعتقه. فقال عنه المشركون: إنه ما أعتق بلالا إلا ليد كانت عنده. فأنزل الله تعالى هذه الآية: وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. إخوة الإيمان، ومن مناقب أبي بكر الصديق رضي الله عنه التنوع في العبادات. فقد سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابته يوما فقال: من أصبح منكم اليوم صائما؟ فقال أبو بكر: أنا يا رسول الله. فقال: من أطعم منكم اليوم مسكينا؟ فقال أبو بكر: أنا يا رسول الله. فقال:
من عاد منكم اليوم مريضا؟ فقال أبو بكر: أنا يا رسول الله. فقال: من شهد منكم اليوم جنازة؟ فقال أبو بكر: أنا يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمعت هذه الخصال في رجل يوما إلا دخل الجنة. رواه المنذري في الترغيب والترهيب وصححه الألباني. إخوة الإيمان، ومن مناقب أبي بكر الصديق رضي الله عنه الثبات على أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقد أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في قيادة أسامة بن زيد جيشا يوجهه إلى الشام، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم توفي قبل أن ينفذ جيش أسامة، ثم اختير أبو بكر الصديق رضي الله عنه خليفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فطلب منه بعض الصحابة ألا ينفذ جيش أسامة للحفاظ على أهل المدينة، فأنكره أبو بكر رضي الله عنه وقال: والله لا أحل عقدة عقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم، والله لو علمت أن السباع تختفني وتمشي السباع في أرجل أمهات المؤمنين لأنفذت جيش أسامة. أي عزم هذا وأي طاعة هذا! ثم من مناقب أبي بكر الصديق رضي الله عنه ثباته في قتال أهل الردة. لما توفي النبي صلى الله عليه وسلم ارتد كثير من العرب، وقال عمر رضي الله عنه لأبي بكر الصديق: يا أمير المؤمنين، كيف تقاتله وقد قالوا لا إله إلا الله؟ وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله فقد عصم مني دمه وماله. فقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: أجبار في الجاهلية خوار في الإسلام، رجوت نصرتك وجئتني بخذلانك، والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، فالزكاة حق المال، والله لو منعوني عقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على ذلك. يقول رجاء العطاردي: دخلت المدينة ورأيت الناس مجتمعين، فرأيت رجلا يقبل رأس رجل ويقول: أنا فداء لك، لولا الله ثم أنت لهلكنا. فسئل: من كان المقبل ومن كان المقبل؟ فقال: كان عمر رضي الله عنه يقبل رأس أبي بكر الصديق رضي الله عنه لثباته في قتال أهل الردة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومن المواقف المشرفة لأبي بكر الصديق رضي الله عنه ثباته عند وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما شاع خبر وفاة النبي صلى الله عليه وسلم أظلمت سماء المدينة على أهلها. وقال عمر رضي الله عنه: إنه لم يمت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكنه ذهب كما ذهب موسى للقاء ربه،
ثم رجع، فجاء أبو بكر الصديق رضي الله عنه وقال: اجلس يا عمر، فصعد المنبر وقال: أما بعد، من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم تلا هذه الآية: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. فعلم الناس أن النبي صلى الله عليه وسلم قد توفي. وقال عمر رضي الله عنه: لما سمعت هذه الآية علمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قد مات. وبسبب هذه المواقف العظيمة يعد أبو بكر الصديق رضي الله عنه أفضل الصحابة على الإطلاق وأول الخلفاء الراشدين. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعه وللعمل بسنة نبيه. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجل غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.